مرحبا يا أصدقاء. في درس اليوم بنتكلم عن بعض الأدوات المهمة ببريمير برو، وهي الهوامش والمساطر والشبكات. طبعا ما نستغني عنها في أي برنامج للتصميم. بتساعدنا هذه الأدوات بوضع الكتابات والأشكال والصور بمكان محدد ونكون متأكدين من المحاذاة. ننتقل الآن لبريمير ونبدأ الفيديو. نقطة مهمة نأكد عليها قبل لا نبدأ إنه في بريمير عندنا شاشتين، الأولى السورس والثانية البروجرام مونيتور. الفرق بينهم إنه السورس مجرد إنه بيعرض لنا الملفات باختلاف أنواعها، لو كانت مقاطع فيديو مقاطع أوديو كلها بتنعرض هنا. في بعض القرارات نقدر نتخذها في السورس، مثلا إن ناخذ بس الفيديو بس، أو نسحب الأوديو بس للتايم لاين، نحدد جزء منه نسحبه للتايم لاين وهكذا. يعني أعتبرها كأنها شاشة عرض. لكن البروجرام مونيتور هو اللي بينعرض عليه كل الأكشنز اللي إحنا نسويها في التايم لاين، كل الكتابات، الأشكال، الخطوط، الترانزيشن، الأوديو كلها بتبان هنا. يعني الفيديو اللي بتسوي له إكسبورت هو هذا الفيديو اللي بيظهر لك على البروجرام. حبيت بس أبين هذه النقطة علشان لو في أي شخص مبتدئ يتفرج على هذا الفيديو وفي فيديو ظهر لك على الشاشة في كل أساسيات بريمير لو تحب تتعلمها. ننتقل للكلام المهم اللي هو كيف نجيب هذه الأدوات، كيف نستخدمها، لو في أي من خصائصها نقدر نعدل عليه، كيف نعدل عليها وهكذا. في كذا طريقة نقدر نوصل لهذه الأدوات منها. الطريقة الأولى من قائمة فيو، بس لو كنا ما حددنا على البروجرام مونيتور ورحنا قائمة فيو كلها بيصير لونها رمادي. فاللي احنا بنسويه انه بس نكون محددين على البروجرام مونيتور، لما نروح لقائمة الفيو كلها بتكون اشتغلت عندنا هنا. فعندنا الرولر وعندنا الجايد وعندنا السناب كلها موجودة هنا. الطريقة الثانية اللي هو الاختصارات، لو أنت بتستخدمها بكثرة ممكن تستخدم هذه الاختصارات. الطريقة الثالثة والأسهل إنه بنروح على طرف الشاشة عندنا علامة الزائد اسمه بوتوم إديتور. لو ضغطنا على الزائد بنشوف إنه لما نضغط على الزائد بيكون عندنا أشكال هذه المستطيلات بين كل مجموعة ومجموعة. لما نضغط على أوكي تختفي. فائدتها بس إنها ترتب لك، تسوي لك سبيس بين كل مجموعة أدوات والثانية بحسب استخدامها. فممكن في البداية قبل لا نبدأ نسحب السبيس بين هذه الأدوات، بعدها نبدأ نضيف الأدوات. هو مجرد إنك تسوي دراج. نبغى السيف مارجنز ونبغى الرولر والجريد والسناب. بعدها نضغط على أوكي لما نخلص. لو حسيت إنك لخبطت أو كثير الأدوات عندك والشاشة ما تتحمل، بأي وقت تقدر تضغط على ريست لاyout وبرجعها لك بالضبط زي ما نزلت البرنامج أو أول ما سويت انستول وفتحتها، ترجع زي ما كانت. لكن لما تخلص تضغط على أوكي. أو لو عندك بعد الشاشة صغيرة وصغرتها بهذا الشكل مثلا، الأدوات موجودة بس إنها صار فيه سهم ودخلت هنا على جوا. فبس حبيت أبين لك هذه النقطة عشان ما تحسب إن الأدوات راحت من عندك. كل الأدوات هذه موجودة في قائمة الفيو ما عدا السيف مارجنز مين موجودة، بس ما لها اختصار، بس ممكن تضغط على الماوس رايت كليك وتختارها. فممكن تظهرها من هنا أو تخفيها من هنا. السيف مارجنز ممكن نشغلها علشان نتأكد إن الأشياء المهمة اللي نبغى المشاهد يشوفها في الفيديو تكون داخل أو في المنتصف، ما تكون في الأطراف أو في الهوامش. وممكن نستخدمها عشان نعرف المنتصف بالعرض، مثلا هنا النص، بالطول هنا النص. وأيضا ممكن نستخدمها كمحاذاة لو نبغى مثلا المواضيع تكون مثلا هذا الموضوع اللي نبغاه هنا. الحين لو رحنا وحركنا الموضوع الثاني وبنفس المكان ممكن نسحبها هنا، أو كانت أشكال أو كانت اختصارات وش ما كانت، أو حتى صور ممكن نستخدمه بهذا الشكل عشان نتأكد إن المواضيع أو العناوين تكون بنفس المكان. وأكيد نقدر نستخدم الرولر ونستفيد من هذا. لما نضغط على الرولر بتبان عندنا في الطول على اليسار وفي الأعلى. وأكيد الرولر ما فيها كثير أشياء، كل اللي تبغاك تعرفه عنها إنك لما تضغط في الماوس رايت كليك عليها هنا أو فوق بتقدر تختار هل هي بيكسلز أو هي برسنت، كبيكسل أو كنسبة. ولما تسحب جايد للشاشة بتشوف بيبان لك هل هو بيكسل أو هو برسنت. وأبغاك تنتبه إنه أول ما نسحب جايد إنه بتشتغل عندنا أوتوماتيك هذه الأداة. خلونا نسحب نشوف. طبعا بنشوف إنها عدد لأنه اخترناها بيكسل. يعني لو نبغى نحط مثلا جايد هنا والثاني هنا، نسحب واحد من هنا عشان مثلا العنوان لو ما نبغى نستخدم المارجنز، والثاني هنا. فصارت عندنا بهذا الشكل. الحين احنا عرضنا هذه الجايد. لو نبغى بس نطفيها بدون ما نحذفها، بس نسكرها من هنا.
كذا إنه يكون بس شغلناها وطفيناها بس ما انحذفت عندنا. لو تبغى تحذف أي جايد بس تسحبه ترجعه للمكان مثلا للأعلى، يعني ترجع كأنك رجعته للرولر، والثاني مثلا هنا وهكذا. ولو تبغى مثلا عندك مجموعة من الجايد وما راح تقدر تسحب ترجعهم كذا، ممكن تروح لقائمة فيو وتختار كلير جايد، كذا أنت حذفتهم تماما، يعني ما صار في أي جايد عندنا على الشاشة. وفي أداة جدا مهمة مفيدة، يعني وإحنا عندنا جايد وما نبغاها تتحرك، ولو جينا كتبنا أو جينا حركنا نبغى نسوي لها لوك. كيف نسوي لها لوك؟ الحين نحط هذا مثلا هنا والثاني هنا. لو نبغى نقفلها نروح للفيو ونسوي لها لوك جايدز، فكذا صارت لوك، يعني مهما حاولت تحركها ما راح تقدر تحركها. وبعد لما تسحب جايد جديد بس تحطه راح يكون متسوى له لوك. يعني مثلا عندنا هنا نبغى نضيف جايد بهذا المكان، خلاص حطيته. الحين لو لسه بحركه وبعدل عليه ما راح أقدر، لازم نسوي unlock من نفس المكان، من الفيو نسوي unlock بأن نضغط على lock، أو طبعا نقدر نستخدم الاختصار وكذا نقدر نحركها بسهولة. وممكن نضيف جايدز بأماكن محددة بالضبط على الشاشة بأن نضغط من نفس الرولر في الماوس رايت كليك ونختار add guide، فكذا نقدر نضيف. أول شيء طبعا البوزيشن، وهنا 50 بكسلز أو برسنت نقدر نحدد مثلا من هنا، طبعا نقدر نحركها كذا أو نكتبها كعدد، فبرسنت أو بكسل. وطبعا على حسب إذا كانت الأورينتيشن الاتجاه حطيته vertical بيكون يسار ويمين، وإذا حطيته horizontal بيكون من الأعلى والأسفل توب وبوتم. وممكن تغير اللون أي لون ثاني تبغاه، يعني ممكن تخلي مجموعة من الجريد للعناوين، مجموعة من الجريد تبغى تسوي لهم مكان لللوجو وهكذا. لو تبغى تغير الألوان تختار أي لون أي درجة، ممكن تدخل الكود من هنا تضغط على أوكي. فممكن تضيف جايد بهذا الشكل، أو من قائمة فيو تضغط على add guide نفس الإعدادات بالضبط. وممكن نسوي edit للجايد اللي إحنا حطيناه، يعني مثلا نبغى نسوي edit لهذا نضغط في الماوس رايت كليك نضغط على edit وبالضبط نفس الإعدادات نضغط على أوكي. ممكن نحفظ أيضا الجايد، وهذا شيء جدا مهم. لو نبغى دائما مثلا نحط العناوين تطلع لنا بنفس المكان، أو نسوي دروس على النت فنبغى الاختصارات تبان لنا نفس المكان، كيف نحفظها؟ مرة بسيط، بس نروح لقائمة فيو ونروح جايد تمبلت ونختار سيف جايد تمبلت، نسميها مثلا أي اسم، ممكن تحط اسمها تايتل أو لوجو على حسب أنت وش بتحط، فكذا حفظناها. الحين لو حركناها بالغلط أو حذفنا شيء بالغلط نروح لفيو نروح أو حتى فتحنا ملف ثاني راح نروح لجايد وتمبلت ونختار مثلا 2، رجعت لنا بالضبط بنفس المكان. وممكن طبعا تحفظ قد ما تبغى، يعني مو لازم يكون بس واحد. ممكن نسوي أيضا هذا السيف مانج، نروح الجايد والتمبلت نروح لمانج جايدز، من هنا ممكن رقم 1 نحذفه نضغط على ديليت كذا حذفناه. وممكن نسوي import، لو بتشتغل على After Effects مثلا ممكن تسوي import للجايدز حقتك من هناك، وممكن تسوي export وتستخدمها يعني كالعكس تصدرها وتستخدمها ببرنامج ثاني. نضغط على أوكي، يعني هذه الأشياء المهمة. ممكن نسوي delete import وexport نضغط على أوكي. الأداة الباقية عندنا اللي هي سناب نشغلها من هنا، وبعدها ممكن مثلا لو نبغى هذا العنوان يكون في المنتصف فكذا صار عندنا في النص. نتأكد لما نشغل بنشوف إنه بالضبط صار عندنا في النص. وممكن مثلا هذا العنوان الثاني نبغاه بعد بالنص فنسحبه نفس المكان فكذا صار عندنا بالمنتصف. وهذه تقريبا أهم المعلومات المتعلقة بالسيف مارجنز والرولرز والجايد. لو استفدت من هذا الفيديو أشعرني بالضغط على زر الإعجاب، وإذا حبيت تتعلم أكثر بعض النصائح والحيل اللي بتفيدك بشغلك على بريمير برو ممكن تستفيد من الفيديو اللي ظاهر لك على الشاشة. وشكرا على المشاهدة، نلتقي في فيديو الأسبوع القادم، في أمان الله.